شحاري انا مين جايبها البيت؟ خبوني دخلتكم جوزي جن. شحاري لا تفتحوا له. فوتي فوتي. لك شو صار لك؟ شوفي لك شو صار لي؟ ما بقدر بحكي لك شيء دقيقة. لك شو صار؟ وينها؟ ورا الكنبة. وقفي علي لقلك. طول بالك يا جارة، طول بالك. ما حدا يتدخل بيني وبين مرتي. لك انا افهم شو القصة بس. ما في قصة. خلص عيب يا كمال، عيب عيب. خلص صار بحنايتك. انا من اللي عيب، ولك انا من اللي عيب. خلص جانا عالم عيب، خلص. الحقوني، امسكوا عني، خبوني. ورا الكنبة. لحتى علمك شلون تهربي مني. طول بالك، طول بالك. بعد بعد من طريق، بعد. لا تدفش. لك روح من طريقي. ولك قبل ما تتقوعني روح تقوى على مرتك. سمعاني؟ سمعتي بعينتينك شو عم يقول؟ طول بالك، طول سمعتي بالك. يا سخيفة شو خليتيه شمات فيني؟ بدي طول بالك شو حالك؟ كسر راسك يا سخيفة. يا سخيفة. لك يا شفيق. وحدوا الله يا جماعة، شبكن؟ وحدوا الله. اصطفل مني لمرتي ما حدا دخله. سميرة ارجعي على البيت احسن لك. طب ارجعي لفهمك شو القصة. عم بقول لك ارجعي على البيت احسن لك. انت كمان ارجعي على البيت احسن لك. يلا شوف. قبل ما نتفق. ايه تحطي علي شروط؟ ايه عم تحطي علي شروط؟ بس بس شفيق، انت ما بتعرف شو القصة بعدين. بقول لك بس يعني بس. برافو جوزي. بس انت كمان. لا تستغبي قدامي. شو؟ مثل ما سمعت. اللي انا عم تقولي هذا الحكي قدام الناس؟ ايه الك و60 الك، ولا تعيط علي قدام العالم. ولك انا بعيط عليك وعلى 60 وحده مثلك، فهمتي؟ ها؟ شو حالك؟ طول بالك. ما بدي طول بالي. ترد علي انا بعرف يعني ما بقدر تقولك هلا هيك. طول بالك، طول بالك، انا اذا طلت لمرتي ما بتكون الا مبسوط. تعالي. طول بالك يا والله شاب. راسك حتى كسره، راسك حتى كسره. خلص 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 انت وياه، خلص. منطقة محرمة هويتك لشوف. تفضلوا تفضلوا على الصالون، شرف. راحوا راحوا وين؟ يلا هلا بدي افهم انت وياها شو عاملين مع جوازكم حتى جنين كل هالجنون؟ مشان ناكل بوظة مع الشباب. شو حالي انا؟ يعني مشكلتك مثل مشكلتي؟ ولك لك حق عليك، انت كمان حكيتي له. ايه انا كنت بدي اقول له بس انشغلنا شوي. دخيلك انت وشغلك. شو الحل هلا؟ لك معقول تكوني عند خالتك نظيره وتسالي شو الحل؟ انتم بحمايتك قلت ولا يهمك. وجوزك اللي تخانقتي انت وياه هلا؟ ما يهمك من جوزي، انا بعرف كيف اتفاهم معه. المهم هلا يضلوا برا ورح خليهم يترجونا ويبعثوا لنا مكاتب كمان. هلا نسواننا هيك عملوه؟ طيب لحظة شوي. انا اعطيك البوظة من ورا ظهري يا نظيرة. شو حالي انا؟ ومع شباب ماشي، النا حساب مع بعض. شفيق عيب، ها؟ عيب هالحكي، ما بيصير عندنا ضيوف. افتحي الباب لقلك. شو حالي هالحكي؟ نحن نسوان لحالنا هون، عم بيصير تفوت. عيب عم قلك، عيب يا شفيق، عيب. انتو نسوان انتو؟ ولك انتو اكلت لحوم البشر. بسيطة، خليكن جوا لقلكن، واخرتها ما راح تطلعوا. سمعتوني؟ سمعناك. طيب يلا لكان شرفوا على بيوتكم. شلون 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 يلا شرفوا على بيوتكم ونسواننا عندك؟ طب وين بدي نام انا؟ شوف حبيبي، يا بتلاقي حل نضل فيه نحن ثلاثة هون، يا اما بتروح معنا. هلا يعني خايفين عليهم مني مو خايفين علي منهم؟ اخي انا هيك عقلي. طيب محلولة، روح هيك لك يا خلص، انتم خليكم هون وانا هون. ونحن خلص انا حنام هون وانتم سهروا على مهلكم، فكروا بهدوء كيف تحلوا مشكلتكم مع نسوانكم. تصبحوا على خير. ما عاد طلع لهم صوت. بجوز يكونوا ناموا. خبرني شفيق كيف بده يكون نايم هلا؟ قلي. بدبر حاله، اوامر قلبي. طول عمره قلبي رقيق، مو مثلك انت وياها. اندحشتي هون وما عرفتوا كيف جوازكم بده يناموا برا. لك لا تخافي، لما بيتضايقوا كل مين له بيت بيروح عليه. شحارة؟ ليك هالحكي ليك؟ جوازكم يروحوا يتمطمطوا ببيوتين ويناموا على كيفي، وشفيق نايم برا على الكنبايه بلا قطع، ما حسبتي انت وياها. ولك استني استني، ما رح خليكي تفتحيه. بدي افتحوا للباب، جوزك جوزها بيكونوا راحوا انقلعوا، ولك بجوز يكونوا مخبيين ورا الباب وعم يستنوا لحتى نفتح الباب ويمسكونا. مزبوط، سميرة معها حق. أنا بيني وبين جوزي في شيء وراح افتحوا للباب. لك شو ما في شيء، كل هالشيء اللي صار وما في شيء. نظيرة، جوزك عرف بقصة البوظة، بقى بلا مكابرة، ما بتعرفي شو ممكن يعمل. هلا خلينا نتفق. لك على شو بدنا نتفق؟ على المواجهة. نحن هلا محاصرين. لا لا، أنا رجال وهذا الحكي ما بيصير نوب. أنا مو طرطور ولازم تعرفي حدودك. بسم الله الرحمن الرحيم. لك شو صار؟ ولك أنا قلت لها بالحرف الواحد قبل ما تعملي أي شيء لازم تخبريني، ولك لازم تخبريني، بدي أفهم. ولك على شو؟ ولك بدي أفهم على شو؟ العمى بعيونك العمى، ولك طبخة ما بتعرفي تطبخي، مقضيتي لي العمر نواشف، نشفتي لي دمي. ولك أنا بطلع الساعة 7 صباحا وأحيانا 6:55، وما برجع على البيت للساعة 10 وأحيانا 10:05 مشان أصمت أمام الغلا والتعطير، وأنتي طالعة عم تاكلي بوظة. لا ومع مين؟ مع مين؟ ها؟ ولك العمى بعيونك العمى، لك لو فكرتي فيني جبتي لي معك قطعة بوظة صغيرة كنت قلت الشغلة فيها وما فيها، كنت قلت حسبت حسابي، فكرت فيني، على القليلة كان في شوية شفافية بسلوكك. بس تاكلي بوظة وما قادرة إلا بعدين بدي شيل عيونك التنتين. لا إلى أهله بيعرفوا يتصرفوا معها. طول بالك طول بالك، لحظة لحظة لحظة، عم أقول لك وين رايح؟ منطقة محرمة. شفيق ليه تخافي بحالك؟ مقفول شبيه، ما تخافي انت وياها. لحظة شوي، كمال كمال بعد لي بعد لي بعد شوي، روقوا روقوا يا جماعة، روقوا روقوا. ولك اتركني عليها شفيق شفيق، اتركني عليها، بدي اشرب من دمها، نفر الدم لراسي يا قاتل يا مقتول. وليه؟ فاطمة لك شبيك لا تخافي لا تخافي فاطمة، ولك هلا شفيق بطفيه، لا تخافي. ولك اللي فيكم بيقرب على المنطقة المحرمة يتشاهد على روحه. نسوانكم بحمايتي وانا لحالي بروح. شفتوا؟ ما قلت لكم شفيق جوزي غير شكل؟ نظيرة، قصة البوظة ما راح تمرق على خير، لأنه موضوع الرسائل لسه ما حكينا فيه. شو عيني بقصة البوظة كمان؟ يا ويلك يا ويلك يا سواد ليلك مني. وليه وليه هلا بدهم يسألوا عن موضوع الرسائل، وإذا سألوا بده يقول لهم يا ويلي يا ويلي. الحمد لله أنا موضوعي موضوع بوظة وبس. شو قصة الرسائل اللي بينك وبين مرتك؟ الرسائل اللي بيني وبين مرتي؟ ليش مدامتينكم ما قالوا لكم انه كانوا بالحديقة؟ بالحديقة؟ نعم. لا هي السياحة بالحدائق ما بينسكت عليها بلوك. اجري واجرك بالفرقة سوا. بدي اذبحك، بدي شركك تشريكك، انا بفرجيكي انا بفرجيكي. هيا اخذت الديمقراطية. خلاص. هلا نحن ليش خايفين؟ عاملين شي غلط؟ لا. طيب معناتها قوموا فرفحوا وانبسطوا ومع بالكم بال. طيب ما شايفتيهم كيف معصبين؟ لك يصطفلوا، شو بدنا فيه؟ كيف يعني يصطفلوا كيف؟ يعني طول ما نحن خايفين رح يضلوا عاملين ديوك وما يصيحوا علينا. بقى احسن حل شو هو؟ شو؟ نطنش؟ ومندل والله مندلت، ومن اول مرة حبيت مندل مندل مندل. سامعين؟ برفع لي قلبي شي مرة، لا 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 عيونه لبرا. وجيب لي مجوز يا عبود ورقص ام عيون السود. وجيب لي مجوز يا عبود. لك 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 العمل هالوقاحة مجوز، والله لخليك تضيعي بين المجوز والمفرد والله. يا سباع البر حومي، يا سباع البر حومي، واشربي ولا تعومي، واشربي ولا تعومي. مرتي ما بتعض. من وين اجتني هالعضوضه هاي؟ هي منين اجتني هاي؟ شيء طبيعي اخي شفيق، شيء طبيعي. معركة حامية، صرخ الكف ما عدنا عرفنا منين عم يجي. طبعا، وما في غير نسمع صوتك وانت عم بتصيح وتصرخ لحتى خجلتني. يا عيب الشوم عليك، لكن ما فيك تصمت لك شوي؟ أنا ولا جنابك؟ شو بقى؟ كم مرة قلت لك منطقة محرمة هي؟ لك شبك مشليين؟ مشلين؟ شلون ما بدك يعني شليين؟ مالي متعود اكل هيك قتل من مرتي. ولا انا. ما بتعرف منين اجتهم هالقوة هي؟ انا بس مشتهي اعرف هالنهشة هي مين نهشني اياها. مسعود؟ شبك شو في؟ فك طقم اسنانك وقيسه هون لشوف. لك يا حبيبي يا روحي، انا بالمشكلة وقت كنت عم بتخابط انا ومرتي، بس تناولت لها ايد من ايديها وعضيتها، هذا كل شيء عضيته بالخناقة. يا خلص لك لا تقيس. شفيق، انت ليش مو مبين عليك اثار العدوان؟ انا ما علي اثار عدوان، وهالنهش المنهوشه وهالعضه هي. هلا يا شفيق يا شفيق ركز معي، شو بدك فيه؟ انا وين بدي نام؟ على الارض. على الارض؟ وليش بقى ما بتلقح لي هيك على طرف التخت شوي؟ شو بيصير بينقص منا شقفة؟ لا لك منطقة محرمة، تسطح جنبه وتفرج عليه. هلا لاقوا لنا طريقة نطلع من هالغرفة، أنا لازم أروح على شغلي، ولك ما في مفتاح تاني لهالغرفة هاي. طول بالك طول بالك، ما في غير المفتاح اللي معهم، عال والحل. يا جماعة أنا جعت، جعت رح أموت من جوعي، لك جعت أنا جعت، نواشف بيمشي الحال. بالله ما يحكوا مزبوط، حقي حقي ياكلوا. طيب وبركي كانوا عم يتحايلوا. شو حال هالحكي؟ كيف ما يتحايلوا إذا من امبارح محدين لقمة أكل بتمي؟ كيف بدنا نفتح لهم ويشوفونا بعد اللي صار؟ طب اسمعوا، روحي هلق أنت وإيمان على البيت واقفلوا على حالكم وأنا بفتح لي. طيب وما بتخافي شفيق يعمل لك شي قصة؟ بخلص حالي ما عليكم أنتم، بس أنتم روحوا، بس ما تفتحوا لحدا الباب. ها يلا حالك. صباح الخير يا جماعة، آخر صباح خير. أنا جاي أعتذر، شعرت بخطأي وما بدي حدا ياخذ عني نظرة مو مليحة. لك العمى في عيونك، العمى شايف كل عين مقهى لهون بجرياتك. جاي لحتى أعتذر. لك أنت بدك تعتذر ولا بدك خنق من هون؟ ها؟ بدكم يا اللي بدكم يا ساووا فيني، المهم انكم تسامحوني. أنا بصراحة ما بدي أموت وفي أخطاء بمسيرة حياتي اللي شرفت عيلتي. جاي تموت ونحن بدنا نحقق لك رغبتك. شد إيمان. والله. شو عليك شو عليك؟ كلياتنا بدنا نموت. ليش ما سمعتوا؟ العمى سامعين؟ في صوت غريب. لك في صوت بس مو واضح كثير، يمكن صوت مرتك. لا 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 لا، هذا مو صوت مرتي بالمرة، هذا صوت مرة، هذا صوت ناعم في أنوثة، هذا هيك صوت مرتي. لا لا لا، هذا صوت رجال، صوت رجال بس خايف. لك اسمعوا اسمعوا لنسمع. زلزال وبراكين وعواصف وكوارث وموت على أبو جنب. أنا ما بدي موت على أبو جنب، قصدي يعني ما بدي موت وفي علي ذنب. خايف تكون تخانقت مع زوجها من تحت راسي وزادوا ذنوبي ذنب. ما بدي موت لحتى صالح كل الناس. إيه لا، صدقتك كثير. بتعرفوا للعجين بدي خليك تمشي عليها مثل خبطه. الله وكيلكم، الله وكيلكم يا جماعة، ما عم كذب. إذا مو مصدقيني افتحوا التلفزيون واسمعوا الأخبار. وبركي اللي كان عم يحكي مزبوط. ولك هذا واحد قطاع طرق، بدك تسمعي حكي وتصدقيه؟ الله يسامحكم، الله يسامحكم ويغفر ذنوبنا وذنوبكم يا رب. قوم. لوين؟ ولا حرف، افتحي باب الشقة بسرعة. سميرة افتحي باب شقتك وجهزي حالك للهريبة بسرعة. يلا يلا شيل عيونك والله، خليكي هون مشان ما يهرب هذا. مستحيل اهرب، مستحيل، ما انا جاي مشان تصفحوا عني. شايفون هالباب؟ خو بتروحي بتفتحه وبتقلن شو جاي سلم حالك. شو في جوا عفاريت؟ يا ريت، هلق بتشوف مين في جوا، رح يمسحوا لك ذنوبك كلياتي، وبجوز يمسحوك كلك سوا. يا رب. صلاة النبي عليك، الإيمان ما ينط نط من جبينك. قلعوا لك، حرك. سلمت أمري خاشعا مبتهلا. هذا أنت؟ أهلا أهلا وسهلا. سميرة افتحي الباب بسرعة. صوتك فضحنا قدام الجيران. خلاص ماشي الحال، كل شيء بحسابه. فرجيهم بعدين، ما فرجيهم بعدين، بس هون. عاشق الولهان. شو هالحكي؟ شو عملوا فيه؟ زعلتي عليه؟ شو طعمة هالكالونيا الحاطة؟ اللي بدكم اياه احكموا علي، المهم اتخلص من عذاب الضمير. اسكت، شو جابركم تفطروا؟ يلي بدك اياه. نواشف. نواشف، بتروح على المطبخ بتساوي فطور. يلا لك على هون، المطبخ من هون. على ايه؟ من هون المطبخ. هذا وقد أكد الخبراء أن المنطقة ستتعرض لسلسلة زلازل ذات شدة عالية مع قدوم رياح عاتية وعواصف، فيما البراكين ستثور في أي لحظة. ومن جهتها ابتدأت الجهات الحكومية باتخاذ الاحتياطات اللازمة إن كانت ستنفع، وقد وزعت بعض البيانات تدعو السكان لاتخاذ الحيطة والحذر. ونحن بدورنا نودعكم لأننا لا نعرف في أي لحظة سينقطع البث بسبب الكارثة المحتملة، لذا أرجو أن تسامحونا، وليس لنا إلا أن نقول وعلى الله فليتكل العباد. لك تفو، لك تفو، رح موت من الرعبة. تفو تفو. عم ينكبس معي، ساعدوني. قلت لك ممكن يكون حكي جميل من الأول مزبوط. شو؟ سامعين شيء؟ لا لا، لك ما في شيء. شو؟ حاسين بشيء؟ لا، أنا حاسة لون الجو عم يبهت. هذا هو، هذا هو. خلص بكفي بكفي بكفي. نعيمة. الله ينعم عليك. ولك شو مجنون انت؟ حدا بيجي بيسلم حاله لحاله؟ لا، وعم بينفذ الحكم بتقنية عالية. أنا كنت بدي أحكي لكم، الله وكيلكم كنت بدي أحكي لكم، بس أنتم حكمتوا علي بدون ما تسمعوني. قلت لحالي إذا هن حابين يكتروا ذنوبي يصطفلوا، أنا لازم كفر عن ذنوبي. اعمل اللي بدك إياه، بكل الأحوال أجلك قرب. أجلنا جميعا. العمى في عيونك، العمى، ولك العمى لو وقتني فكيت لي حنكي شو صار لك؟ أنت بالذات، أنت بالذات يا أخ مسعود محملني ذنوب خير الله من تحت راسك، خليني أكفر عنهم، الله يكفر عنك. إذا بدك تكفر عن ذنوبك بتفك لي نيعي، روح إن شاء الله عمرك ما تكفر عن ذنوبك. الله يسامحك. ولك شو أنت بدك تشلشنا؟ شو قصتك؟ شو بدك؟ أنا كل اللي بدي إياه منكم إنكم تسامحوني بسرعة. عندي شوية ذنوب تاني بغير أراني لازم روح كفر عنها قبل ما توقع الفاس بالراس وأندم الساعة لا ينفع الندم. ومقضي لي إياها ذنوب، شي بالفصحى وشي بالعامي. والله يا أخي ما بعرف، بلحظة مثل هاللحظة الواحد ما بيعرف حاله إمتى كان ماشي صح وإمتى كان ماشي غلط. يعني مثلا لما حبينا مرته للأخ مسعود. ولك العمى بعيونك خراسو. لا يعني ما كنت عرفانه ذنب أنا كمان. لسه عم تعيد، لسه عم تعيد وتكرر، لسه عم تعيد. بدي كسر راسك. مسعود، يا مسعود، اتركه هلا بيروح بين ايدينا، اتركه. مو مشكلة، بسيطة، هي تشفع لك شفيق، بس ما بكون أنا مسعود إذا ما نشفت دمك، فهمت؟ الحمد والشكر لك يا رب، بضل أهون من عذاب جهنم. قوم تعال هون، تعال. قوم لا قوم. روح على المجلس جيب جليات بسرعة، يلا. أنا رايح عندي حساب بدي صفيه هنيك. حبيبي مسعود، بدي كسر راسك، حبك برص عليك رسائل الغرام. افتحي الباب ليه؟ افتحي الباب ليه؟ لك طول بالك، رح تكسر الباب. شو ما عاد اقدر اتحمل يا كمال. ولك هلا قلت لي انه رح تلم الجيران علينا. فوت اشوف، فوت بقى، لك فوت، لك فوت، خلصني. شو؟ ما طلع لك معها ما هيك؟ يا اخي مرتك قوية، كل كف كانت تلدعك اياه تسمع طنينه بالنشابية. هي ما أنا قوية، بس امبارح مدري منين دبت فيها هالقوة كلها. الله وكيلك قلبت عنتر. لا وانت بدلت اسنانك ما شاء الله عنها مجلوخة تمام، يعني عضتها مثل الاسى ما بتنتسى. لك سمعونا انتوا اثنين بقى، لو ما كنت انا بالبيجامة كنت على القليلة رحت على شغلي. ليش مين له نفس يشتغل؟ الله وكيلك مالي نفس اشتغل قبل ما احل هالموضوع. إذا بدكم رأيي لا بتروحوا ولا بتجوا. فعلا أصلا ممكن تروحوا على الشغل تلاقوا الشغل مسكر والناس مشغولة بشي تاني، مثلا اللي عم بيصلي، اللي عم بيزور الأولياء الصالحين، الله ينفعنا من بركاتهم، أو يعني اللي مثل حكايتي عم بيكفر عن ذنوبه إذا لحق يكفر. روحوا لا، فوت على المطبخ كمل جليك، روح. لقولي حل، لقولي حل، أنا ما بقعد على بركان وجوزي زعلان مني. استغفر الله العظيم، قلت لك لا تروحي يا إيمان، ما رديتي علي. قعدي حبيبتي، قعدي قعدي، إلا ما لاقي حل ولا يهمك. هيا وعيي كلياته، البسوا اللي بدكم إياه منهم. شبهها إيمان؟ راحت لعند جوزها تتصالحوا، قام هجم علي مثل المجنون. الله يسامحه، تعبتي حبيبتي. معلش يا حبيبتي، أولاد ما عاد رح تجيبي، سلمنا أمرنا لله. أنا مو مشكلة معي، المهم جوزي يرضى علي. ولا يهمك حبيبتي، هلا بحكي مع كمولة يحكي مع جوزك. سميرة لا تروحي، اسمعي من خيتك نظيرة، انتظري شوي حتى ترق القلوب. أنا صفي قلبي يا نظيرة، رح أعترف لكم بكل أغلاطي، بس لشوف جوزي بالأول. ما بدي إياها مثل ما بدي إياها مت. لا تحاول، ما راح يفتحوا لك الباب. يعني بدي ضل بالبيجامة، بدي غير أوعية، شو هالقصة هي؟ إيه ما عاد أقدر أتحمل. يا إن شاء الله بأمرك بجاه الرسول. وفي لك. خاف اضربك على انت اسكتي. شو؟ سمع؟ فتح الباب، لك فتح الباب. خير يا شباب، ليش صوتكم طالع؟ في شيء؟ لا لا ما في شيء، نحن بصراحة فينا أكثر. ما بتفتحي؟ وليك جوزي ضل برا لحاله، كيف بتفتحي؟ ما رح خليك تفتحي. خلص الك علي لاقي حل. نظيرة بكفي الزلزال والبراكين، ما بدي اكل قتلة فوقهم. طب اسمعي، فوتي تخبي بشي غرفة جوا وقلك علي حل الموضوع، فوتي. استني لاتخبى، يلا استني. يلا عجلة. آمنت بالله على هالقصة. لكن بدنا نروح على اشغالنا. يا جماعة أنا خلصت ضميري، كفرت عن ذنوبي. يعني قلنا عندكم قميص الله يسامحكم فيه، وهي الممسحة تفضلوا استلموها واسمحوا لي امشي. قعدوا احسن ما سكر الباب. ها قعدوا. وين مرتي؟ وين شفيق؟ اقعدوا قاعدين الله يخليك. نتفاهم بعدين بالبيت يا نصيرة، بعدين. عدو عدو. مثل ما بدك ابن عمي، بس في برقبتي مسؤولية لازم تخلص. خلي مرتي تنقبر ترجع على بيتها بالاول. لا، مرتك ما بترجع الا بشروط. سامعين؟ اطلعوا من بيتي بعدين اشرطوا على كيفكم. رجع اقعد محلك خلينا نتفاهم. هلق كلمة وابتنية، نسوانكم سلموا امرين لله وحابين يصالحوكم. شو قلتوا؟ ونحن موافقين. لك انت شو دخلك لحتى توافق؟ شو دخلك؟ يا جماعة اخرتنا كلياتنا قربت، ليش ما عم تفهموا علي؟ بس عاجبك هيك يا سميرة؟ ليك إذا مو عاجبتكم قعدتكم على الدرج بنتبادل الأسرى وبنسوي مفاوضات سلام، كل مين من موقعه. نحن بدنا نتفاوض معكم؟ اصطفلوا مثل ما بدكم، سكري الباب سميرة. لا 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 بنتفاوض بنتفاوض حكم القوي. معناتها يا بتطلعوا لفوق يا بتنزلوا لتحت، مشان سميرة تجي لهون وبنسلمكم هداك الموقع. أنا ما بسلم موقعي إلا بشروط، جسمي ما عاد يتحمل. لا يا سميرة، قاعدة ببيتي وعم تتشرطي علي كمان؟ ماشي. لك يا جماعة فاوضوا، ما عاد في وقت. لك سكتوا له، هذا عم يضرب على عصبي. بس هو بيحكي مزبوط، زعوا بالتلفزيون انه في براكين وزلازل وعواصف وموت ابو جنب شحارة. شو؟ قلت لكم خليني اخبركم، ما كنتوا ترضوا. يعني فكركم لولا هيك كنت بيجي لعندكم برجلي لحتى كفر عن ذنوبي؟ طبعا لا. الله لا يوفقك، جاي عم تكفر عن ذنوبك وتحط علينا ذنوب، ولك ما تنقبل على قلبك تحكي. يخرب بيتك ركبت علينا ذنوب ما هب ودب. تعبت تعال بسرعة خليني لحق حالي، تعال ضربني كفين هر لساني، تعال. بس مسعود مو وقتها، أنا بعدين بضربك خلص. خليه يحكي لنا بالأول شو القصة. لسه من الصبح نازل فينا ذنوبكم وذنوبي. احكي. مين؟ خلاص كلياتنا موافقين. لكن رجعوا لورا، بعدوا عن الباب. طيب. سميرة، سامعتك. اطلعوا لفوق. تعي تعي بسرعة. لك الله يسامحكم على فعايلكم، شو حارق. عفوا عفوا، تفضل تفضل. لا لا تفضل تفضل، ما بصير ما بصير، تفضل. يا محمد، هلا تركنا الضيعة واجينا لهون لحتى ندور على فرصة عمرنا. قام عمرنا سبب فرصته. بوس ايدك شفيق، بوس ايدك شفيق، خفها. انا الثاني ماني لقيان، حاسس حالي فايت ب حيط. شو كمان؟ شو بك؟ شو صار لك؟ بس يا جماعة بس قطعتوا لي قلبي. يا رب يا رب دخيلك، انت بتعرف اللي بقلبي. انا والله كنت ناوي اروح على الكنيسة، بس والله ما كان عم يصير لي وقت. بس خلص خلص هلا حسيت قديش انا كنت غلطان. وانا كنت ناوي صوم وصلي، وقلت لحالي هالسنة لازم، بس ما بعرف كيف راحت علي وما انتبهت. سامحني يا رب، سامحني يا رب. خلص بقى يا جماعة خلص، بجوز تلحقوا تكفروا عن ذنوبكم انتو كمان. لا تنسوا انه الله رحيم، لو ما كان رحيم ما كان هداني اني اجي لعندكم ولحقكم انتو من زعلين انتو ونسوانكم، واعتذر منكم قبل ما تكبر القصة وتندموا ساعة لا ينفع الندم. سميرة، طولوا بالكم يا جماعة، نسوانكم هلا أكيد خايفين كثير، لازم تفكروا قبل ما تروحوا ليحسبوا انكم رايحين تقتلوهم. معك حق شفيق، قوم فهم مرتك، ومرتك بتفهم مرتي ومرته. قوم شفيق، قوم قوم حبيبي، قوم قوم شفيق. شفيق من هون، من هون الباب يا شفيق، من هون، من هون يا شفيق، من هون، من هون يا شفيق، من هون. يا خسارتك يا شفيق، يا خسارتنا كلنا. يا اخي شوفي شو صار لك؟ انتوا رجال، انتوا ما بيصير، ما بيصير هيك يفوتوا لجوا لشو. يعني صحيح الكارثة كبيرة بس مو لهالدرجة يا اخي، ما بيصير. شو صار لك شفيق؟ خشب فرد مرة. لا والله هالشغلة ما عملتها، انت بتعرفيني انا ما بمد ايدي على شغلة ما بتخصني. وبالنسبة لحركشتي فيكي، الله وكيلك يا نظيرة عن حب، بس ما بعرف ليش هيك بتطلع مثل المدافشة. معلش حبيبتي معلش. وأنا الحقيقة في إلك عندي كم كاسة رز سحبتهم من عندك كاسة ورا كاسة وما سديتك إياهم، وحوالي ربطتين خبز سحبتهم كمان رغيف ورا رغيف. معلش حبيبتي معلش. ومرة أخذت من عندك بهارات وطبختين بن وبرغل كبة، واستعرت من عندك صحن وانكسر وانتي نسيتي وأنا طنشت. أي صحن؟ الأخضر اللي معرق بخطوط ذهبي، جاية هيك مثل طقومة الصيني. قولي لا الله يسامحك. لا لا تسامحني إلا لحتى تاخذ ذهباتي. ذهب؟ قال ذهب، قال لسه قيمة صحون ولا الذهب ولا كنوز الدنيا كلها يا سميرة. طب أنا شو بدي أعمل فيهم بعد ما أموت؟ أصلا ما رح يبقى حدا ورثه يا. ليش أنا بدي موت؟ بدي إياهي. ذكرتوني بأمي. ذكرتني بأيام الولدنة لما كنا نتمشى قدام الصبايا بالصالحية. أخي شفيق، ذكرني بالله وين كان الحمام؟ ها؟ ما في شيء، تذكرت. ايه شو بده يتذكر ليتذكر الواحد؟ اللحظات الحلوة بتروح والبني آدم ما بيحمل معه إلا ذنوبه. فاني فاني. صحيح، امبارح كنا عم نتخانق على شي فاضي، واليوم عم نعد ساعات وأيام وما حدا بيعرف امتى بتيجي منيته. قربت أخي كمال، قربت. مشان الله يا جماعة لاقوا لي حل مع نسوانكم، خلوني امشي. كيفكن يا جماعة؟ إن شاء الله لساتكن بخير. الحمد لله. زهدت بهالدنيا وزهدت بكل شي، قاعدة عم بستنى خاتمتي. لا ما رح اتركك الا واجرك على اجري، قومي معي لشوف يلا. لا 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 نظيرة، اتركيني اتركيني، بدي اقعد مع حالي. ما رح روح الا واجرك على اجري، قومي. نظيرة انت ماسكتيني شي؟ مش حاري انا؟ ايه ماسكتيك. الله يوفقك، امسكي لي ايدي لشوف. لك شو صار لي؟ شحرة. حاسة كأني ماسكة لي فسفنج. شبيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حاسين البيت عم يفتل شيء؟ لا البيت عم يفتل يا جماعة، لك عم يفتل البيت، شو بكون؟ عم يفتل. ليش طافين الضوء؟ شعلوا الضوء، شعلوا الضوء. لسه ما عتمت، ما عتمت، ما عتمت؟ انت مين؟ لا حول الله، انا جارك. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، ان شاء الله توفقت بالغربة. غربة شو؟ انا لسه ما سافرت. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تخاف لا تخاف، هذا جرس الباب، لا تخاف، خليك مرتاح، انا بفتح. استنى استنى، شوف اذا حدا طالب حسنة خبرنا اول مشان نجمع لهم المية. الله يكثر من امثالكم. شوي شوي. بيت مين هذا؟ هذا بيتنا سميرة. إيمان، زعلان مني؟ ما عاش اللي بزعل منك أو بزعلك. امتى نقلتوا لهون انتو؟ شحاري هالحكي. ولك سميرة طلعي منيح، هذا بيتنا، ليكي جنبك، مو شايفة جوزك؟ انت جوزتوني، جوزتوني كمان يا ولد. الحمد لله على السلامة. امتى رجعتي من السفر؟ من شوي. ان شاء الله توفقتي. شفيق، أنا بعتذر منك، أبدي يموت وأنت زعلان مني. خلص خلص، قومي روحي طبي الأغراض، شوفي شو بدك تاخدي معك، خلينا نروح نموت بالضيعة. يلا مثل ما بدك. الحمد لله، الحمد لله اللي هيك الله أنعم علي وأكرمني وشفتكم متفقين ومنسجمين مع بعض. اسمحوا لي أنا بدي أمشي، عندي كم ذنب تانيات، يا بلحق كفر عنهم يا ما بلحق. يلا بخاطركم. لحظة لحظة، أنت في إلك ذمة برقبتي، لازم هلا أوفيك إياها قدام رب العالمين. شوف، أنا ظلمتك، ضربتك، لك وشديت لك شعرك وضربتك كم بوكس. هلا هلا بدك تستد مني، هلا اضربني نفس الضربة. أعوذ بالله يا رجل. إيه أنا ما صدقت على الله إمتى كفرت عن ذنوبي، بدك تحملني بدالهم؟ لا مستحيل. خدعتك بالله يا رجل. معلش لا تحرجني، اسمح لي ما بقدر. شالك علي الطلاق غير تضرب. طيب بس على شرط، يعني ما رح مد ايدي عليك، انا هيك بحط ايدي هون وانت بتضرب حالك بايدي. امشي الحال، يعني مشان ما احمل ذنب. تاني حاجة. الحمد لله الحمد لله. يلا انا اسمحوا لي يا جماعة لازم امشي. وين وين؟ دخلت الحمام مثل الطلعة منه. وتعال تعال تعال، لسه ما خلص الحساب. تعال. لا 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 لا، انت بالذات يا اخ مسعود لا. ايه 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 انا بالذات يا اخ جميل ايه ايه ونص، وبدك تستد مني ومن كل الشغلات اللي سويتها فيك انا الثاني. يا اخي يا حبيبي، انتوا لما ضربتوني كان لكم دين عندي واخذتوه، يعني ما احلاك ما تضربني بعد ما حبيت لك المدام. معلش، خدعتك بالله، خدعتك بالله، استد مني. افتح تمك. بحياتي كلها ما زعجت حدا، بحياتي ما زعلت حدا مني، قضيت كل عمري وما خليت لا أم ولا بي ولا خال ولا خالي ولا خي ولا خيت ولا حد بالدنيا كلها يزعل مني. يعني أنا اللي بقضي عمري عداوات؟ أنا بحياتي ما اشتهيت رغيف خبز لحالي قبل ما اشتهي لغيري. عمري ما حسدت حدا ولا نويت الشر لإنسان. كل عمري ماشي ضامر الخير بقلبي للتنين. وأنا بعمري ما حسدت حدا، بس كنت أحلم. ما بعرف إذا الحلم حرام. حلمت ببيت كبير، بسيارة، حلمت بثياب كيسي وأكل طيب، حلمت يكون عندي أولاد مثل كل العالم بس بدون ما يحتاجوا حدا. كتير حلمت يا شفيق، كتير. وأنا رايح عمري كله حلم بحلم، حتى نسيت إمتى لازم فيق. فاتت الدنيا ببعضها وما عاد عرفت حالي إمتى أكون عم بحلم وإمتى عم أعيش غصب عني مع الدنيا الصعبة. لا ومع هيك بضل الحلم نعمة. اللي مثلنا لولا الحلم كانوا اختفوا وكانوا اختنقوا من زمان. لحتى وصلنا لهاللحظة، لحظة مثل الحلم، لحظة بتمنى تكون حلم وما تكون حقيقة. أول مرة بحياتي بتمنى يكون الحلم بشع، بلكي الحقيقة بتكون أحلى. الله أكبر! أشهد أن لا إله إلا الله! العزة لله! العزة لله! العزة لله! لا شو نحن بنيويورك؟ لا الحمد لله ما في شيء. هاي كرتونة الطناجر والأغراض، قوموا. شحارة بيكونوا خربوا. شو في؟ سميرة؟ قولي بسم الله، قولي بسم الله. روحي جيبي لنا مي، روحي جيبي لنا مي. لك الزلزال صار جوا، كيف بدي اجيب مي؟ أنا بجيب. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. لك عجل شفيق، جيب لها مي دخيلك. يلا يلا اشربي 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 اشربي. بسم الله بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شو بك إيمان؟ شو بك إيمان؟ لا نحن لساتنا عايشين. إيه لكني أنا عايش، أشوف فيها. ها؟ الحمد لله بدي مسعود أنا. اجا اجا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. صار عنا ارهاب بالبيت. سميرة يا سميرة، كانوا رح يموتوا من الرعبة. أنا قلبي كان ناقزني وأنا على باب البناية شفت مسعود خايف مثلي مثله. يلا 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 خلينا نطلع على بيتنا. يلا نحن كمان خلينا نروح على بيتنا. الله يلا بسرعة يا جماعة، قبل ما تروحوا نحن طابين اغراضنا ومترحلين هيك على الضيعة. إذا في حدا منكم بقلبه شيء تجاهنا يسامحنا ويصفح. شفيق كمان الله يسامحك يا شفيق. سامحني على ديروا بالكم على حالكم. قل لي لمين بدي اتبرع؟ خليهم، بجوز ما يصير شيء وبنحتاجهم. لا كله الا هيك يا كمال، انا لازم اعمل الخير واتبرع، وانت كمان حبيبي لازم تعمل خير وتتبرع، ما بقي وقت لانه. معك حق، نحن لازم نعمل كل شيء وقلوبنا تكون طاهرة. يا حياتي يا كمال. حبيبتي يا سميرة، معقول هلا حتى انتبهنا لبعض وانتبه لعيونك انهم حلوين وبيجننوا، وانه قلبك رقيق وعطوف وحنون. قد ما كان قلبي طيب وعطوف وحنون ورقيق، مو قد قلبك انت. بس يفتح ريشك يا كمولة، معقولة لهلا ما شفت عيوني؟ من عجقة الشغل يا حبيبتي حتى ما شفت حالي. اعذريني اعذريني يا سميرة عن كل شيء غلطته معك. لا لا تقول هيك كمولة، أنا كتير كتير كنت مبسوطة معك. صحيح أنا ما كنت شوفك كتير وكنت أتعصب على أقل شغلة وبلا طعمة أكل هوا يعني، بس الشهادة لله أنت ما كنت تتدخل فيني وكنت تتركني على كيفي أعمل اللي بدي إياه، أطلع وروح وأجي أعمل كل شيء كل شيء بدي إياه. بس صدقني كمولة، كل الوقت اللي كنت عم بطلع فيه برات البيت أنت كنت بعقلي وقلبي وروحي كمان. يا سبحان الله، وقت قربت نهايتنا فتحنا قلوبنا لبعض. على كل حال خلينا ننهي التبرعات حتى أشعر براحة البال. أنا ما عندي إلا الذهبات وشوية الأواعي، وأنا ما بعرف إذا بقي شيء من راتبي. في علينا ديون للمحلات كمال، خذ شوي من الذهبات بيعهم ووفي الديون، الديون قبل كل شيء. وين في علينا ديون غير الخضري واللحام؟ إليكم هذا البلاغ الصادر عن الحكومة. لقد انتشرت بين المواطنين إشاعة تقول أن المنطقة معرضة لكوارث شديدة، وقد استغل بعض المنجمين هذه الإشاعة وزادوا عليها، كذلك أبرزتها بعض المحطات التلفزيونية مما أثار الهلع لدى المواطنين. والحكومة تؤكد أنها كلفت مجموعة من الخبراء المختصين لدراسة هذه الأنباء ومدى صحتها، فتبين أنها إشاعة لا صحة لها. ويؤكد الخبراء أن المنطقة آمنة والعمق الجيولوجي في طبقات الأرض المختلفة هادئ، لذا تهيب بالإخوة المواطنين أن يتابعوا أعمالهم ولا يلتفتوا إلى هذه الشائعات الهادفة إلى إثارة القلق والبلبلة. وكانت الحكومة قد وجهت تنبيها إلى عدد من محطات التلفزة وطلبت منها تكذيب الخبر والاعتذار من المواطنين وتنظيم برامج معاكسة وسريعة لطمأنة الناس. كل عام وانت لحب. وين كنا قبل الزلزال؟ ايه وقت اللي كنت عم تقلي اسمعي شو بدي اقول لك. اسمعي لقلك، طالعه برات البيت تاكلي بوظه ما بسمح لك، كمان تحبسي علي جوات الغرفة والجيران تشمت فيني، كمان ما بسمح لك. بعدين تخليني وزع الذهبات، ما بسمح لك. خلص اسكت بقى العمى، شو جنيت انت؟ انا جنيت؟ لا لا وينك؟ شو بدك؟ طولي بالك، طولي بالك. لحظة، احموني منه وليه؟ رسايل وغرام وبوظة، والله لكسر راسك يا حيوان. بس خلص، بدي شيء، بدي شيء. يا مسعود، كسر راسك. مسعود، طولوا بالكم يا جماعة. يا جماعة خلص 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 خلص. لك يا جماعة خافوا الله، خلص، خافوا الله، خافوا الله يا جماعة. شو بكون؟ لك شو القصة؟ القصة انه لا طلع زلازل ولا براكين، القصة كلها إشاعة بإشاعة. إشاعة؟ ايه إشاعة، وطالعوا الخبر بالتلفزيون وكذبوه، وبعدين الحكومة بلغت، بس اللي طالع الإشاعة لسه ما انكمش. لحظة، ولا حركة، لحظة.